السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وباحسن الاحوال نتوما وحباب ديالكم. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله. البنات غادي نديرو مسمن بلا دليك وبلا زبدة. عرفتي كيفاش تيجي البنات؟ ما غاديش تصدقوا بان هذا المسمن اللي في ايدي ما دايرينوش، ما دالكينوش وما دايرينوش بالزبده، لا ما جربتوش الصراحة. عرفتي كيفاش تيجي؟ وبلا دليك وبلا زبدة. تنتمنى انكم تجربوه، تبقاو معايا باش تشوفوا الطريقة. شوفوا البنات باش تشوفوا الطريقة كيفاش درنا هذا المسمن بلا دليك وبلا زبدة بواحد الخلطة اللي غادي تعجبكم ان شاء الله. بسم الله البنات، هنا غادي ندير كيلو ديال الدقيق ديال الحلوى باش يجينا المسمن زوين، وغادي نزيد عليه نص كيلو ديال الفينو. هنا البنات غادي نزيد الملح، وغادي ندير معلقه عامرة ديال السكر، هانتوما غندير شوية ديال الخميره، هانتوما راه غير شوية. وغناخذوا الماء دافي، ماشي سخون، غا دافي البنات، ونعجن. المهم انا هنا خديت يطرو ديال الماء، ولكن راه ما غاديش يقدني، غادي نزيد الماء. هانتوما البنات كما تتشوفوا راه جمعت غير العجينة، راه ما دلكتهاش. هانتوما البنات العجينة راه خصها تكون هكا مرخوفه، يعني ما تكونش قاصحة. خصها تكون بحال هكا. غادي البنات نغطيها بلاستيك غذائي، وغادي نخليها 10 دقائق ولا 15 دقيقة، يعني ما دلكناها ما والو البنات. المهم الطريقة ديال هاد المسمن حتى انا شفتها في اليوتيوب البنات، بغيت جربتها وعجباتني الصراحة، تبارك الله على هذيك المراة اللي دارتها، تبارك الله عليها. وقلت نجرب المسمن بلا دليك وبلا زبدة كيفاش غادي يجي. هانتوما البنات من خلينا العجينة خليناها 15 دقيقة، دابا غادي ندلكها واحد شوية. شوفوا هانتوما راه ما دلكناها ما والو، شوفوا تبارك الله كيفاش تتولي، والله العظيم والله الا هاد المرة تبارك الله عليها. حيت انا ما عمرني ديما فاش تندير المسمن تندلكو واحد 15، المهم 5 دقائق تندلكو. هاد غادي ندير لها بحال هكا كما دارت السيدة المسمن، والله العظيم العجينة تتصدق وبلا دليك بصح نيت، والله العظيم. غير بحال هكا البنات. وغادي نعاود نغطيها نعاود نغطيها بلاستيك غذائي ونخليها 5 دقائق ونرجعوها البنات. هانتوما شوفوا البنات تبارك الله كيفاش تجي هاد العجينة. المهم انا غنبدا ندير في كويرات. شوفوا هانتوما تبارك الله. المهم انا غندير هاد القياس، نتوما ما كبار ما صغار. هنا البنات مني كملتهم غندير لهم شوية ديال الزيت. هانتوما البنات شوفوا، وما مدلوكه العجينة ما والو، يعني ما مدلوكاش. هانتوما تبارك الله ديروا لهم شوية ديال الزيت وغنغطيهم بلاستيك غذائي باش ما تلصقش ليا. وغادي نوجدوا هذيك الخلطة اللي غادي نديروا بها المسمن بلا زبدة. دابا غادي ندوزو نوجدو الخلطة ديالنا اللي غادي نديرو باش نعوضو على الزبدة. دابا البنات غادي نوجدو هاد الخلطة. المهم كاس ديال الزيت، معلقه ديال الدقيق، ونص كاس ديال الفينو، وغنديرو خمارة ديال الحلوى ديال 7 غرام. هذه هي الخلطة البنات اللي غادي نديرو بها المسمن. يا بسم الله البنات، درنا شوية الزيت، ناخذ المسمنه، بسم الله. دابا غنديرو هذيك الخلطة اللي درنا. دابا كملتهم البنات في الطريق، درت النص هنا والنص في التبصيل حيت هذه عندي صغيرة. المهم مني تورقوا النص ديالهم غطوهم من الاحسن. دابا غادي نشوفوا تبارك الله كيفاش تيجي. دابا غادي نبدا نطيب البنات. طيبت وحده لبنتي مع اليوم السبت، بنتي كاينه في الدار، طيبت لها وحده بعدا اليوم دايرة هاد المسمن للفطور. Salut لاميا ديري السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرين؟ كي دايرين؟ لاباس. لاباس. بنتي سلمت عليكم. Grazie amore. L'ho detto che tu l'hai salutata. Ok. دابا غادي نبدا نطيب. نتوما كما تتشوفوا البنات انا راه درت جوج مقلات باش نبدا نطيب في المسمن. نرمي هنا وعاود نرمي هنا. غير شوية ونقلبوها، يعني ما نخلوهاش. شوية ديال الزيت. هانتوما البنات نوريكم المسمن تبارك الله كيفاش تيجي. عاد نكمل في الطياب. ها هانتوما تبارك الله الصراحة تيجي زوين ومورق وبلا زبدة. شوفوا البنات، ها شوفوا هانتوما البنات. شوفوا انا تنوريكم اكثر من وحده باش تشوفوا المسمن كيفاش تيجي. هانتوما البنات شوفوا، شفتوا كيفاش تيجي؟ الصراحة تيجي زوين، نتمنى انكم تجربوه. شوفوا شحال تيجي رطب. هانتوما ها شوف، تبارك الله كيفاش تيجي هاد المسمن. انا غنكمل دابا البنات الطياب. هانتوما البنات انا كملت المسمن تبارك الله كيفاش تيجي هاد المسمن. هانتوما غنفتح معكم واحدة اخرى. هانتوما تيجي مقرمل، يعني هانتوما البنات شوف. تنشكركم بزاف بزاف البنات، الله يحفظكم والله يوفقكم. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الحباب والعائلة، ولا عجبكم الفيديو وعجبكم هذا المسمن اللي درنا شاركوا في القناة باش تدعموني. الله يحفظكم والله يوفقكم. والله يحفظكم ليا ونهاركم مبروك. اسمحوا لي البنات كثرت عليكم، السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الوصفة الجاية، ونهاركم مبروك.